الحصه البنيتات؟ واحد بواحد اللي بغى يهضر يعطيني. يلا. تعلمنا نتحكموا في الاصوات ديالنا والوقت اللي نضربوا فيه والوقت اللي نبطئوا فيه، فوقاش نتركلوا الصوت وفوقاش نخفوا الصوت. برافو عليك. صفقوا على الصديقات ديالنا. شنو عاد تعلمنا؟ يلا شكون فيكم؟ شكون باقي عاد عاقل؟ تعلمنا كيفاش نتحكموا في الصوت نتاعنا، ياك؟ هضرنا على الطبقات الصوتيه، هضرنا على المقام، الايقاع، ياك؟ والانسجام مع المجموعه، اننا نغنيو في وقت واحد وبصوت واحد، ما يكونش الصوت عالي على الاخر، ياك؟ نعم. برافو عليكم كاملين. تصفيقات حاره عليكم.